يا انت ولا انت. ديروا abonner وفعلوا الجرس. لا غادي يضربكم شي واحد. ماما عافاك، بلا ما تقول لبابا راه هرست ليه الطوموبيل. عرفتي لا عرفني راه غادي يقتلني. ولا قالك خاصو ضروري يعرف. ونزيد ما غاديش نقول ليه الطوموبيل، غادي نقول ليه تشتك مع بنت جارتنا مريم شادت لها في يديها قدام الناس، ما حشمتي ما راعيتي. واخا دابا نتفاهم معاك. واش من نيتك ماما؟ دابا انت عارفه انا نقدر نوقف مع شي وحده داسره؟ انت راه واحد قليل الادب منك ما كاين، ديرها وتفوت ليه. باغي تكذبني وانا شتك بعويناتي. لا راه سولاتني شكون اللي تيبيع القنبول، وصراحة انا قلت لها ما عرفتش اش بين انا وبين شي قنبول. شوف واخا دير اللي درتي، فاش غادي يجي باك غادي نقول هذا الشيء كامل بلا ما تعذبها. ما عرفتش غادي ندير، اش غادي ندير؟ بقى لي حل واحد، ما عرفتش شكون. ها هو جا. دابا خصني ننفذ الخطة. ومالكم ما تتسمعوا الصنكي؟ شحال صوني؟ اش هذا ولدي حمزة؟ واش نجيب لك شي عصير تقوت بيه وشي طاكوس؟ راه ما عرفتكش انا اش تقول لك، غادي ندير نفهمك. تليفونك تيصوني. تسنى تسنى نجاوب هاد عمر صاحبك. وفينا معلم، واش درتي بداك باك المكلخ ولا اش؟ خاصك اليوم ضروري تجيب الطوموبيله زاهيه الدعوة. وعليكم السلام، معاك المكلخ شخصيا. معاك بابا حمزة السي عمر. ناري على plan. عمي بوشعيب، كيدير لاباس؟ اسمح لي هيك تنضحك، ماشي وقت هذا الشيء هذا. تعال نتلاقاو وغادي نتفاهم معاك. والله لا بقات فيك اوليدي. المهم بغيت نقول لك جي شوف صاحبك راه مريض مسكين وعيان بزاف. امالو ياك ما فيه الاسهال؟ لا ابا تكون هي شي وحده اللي سحرات ليه في هاد عاشوره هادي. تا هي لا ولدي حمزة تشلل. دابا انا فهمت. لا لا ما تخافش ما تخافش، هادشي كنا كنديرو. هذاك الحيوان سكوت. كيفاش ما نخافش؟ اشنو كتقصد ولدي؟ لا لا تنقصد عمي، راه هادشي ديال الله ما بيدينا ما نديرو. الله يشافيه وصافي، الله يشافيه. انا دابا غادي ندوز عند اسامة صاحبي وغادي نجيو عندكم direct. واخا ولدي عمر، واخا مرحبا بك مرحبا بك. يلا يلا بسلامه. ناري كنت غادي نزبلها ونفرش كلشي. دابا واش هو دايرها بصح ولا بالعاني؟ يا ربي السلامة، نمشي نشوف هادشي هذا. باينة بابا هو اللي غادي يكون حل الباب، ما فيهاش شك. حمزة ولدي اش اللي نوضك فوق الناموسيه؟ قول لي شنو بغيتي وانا نجيبو لك حتى لعندك. صافي خليك هكا ما تحرك صافي. هادو باينة صحابك جاو، انا غادي نمشي نحليهم ونجي. يلا عندك تحرك. جديدة جديدة ملوية على العواد، هذا بابا عيشر تيصلي ودا الواد. جديدة جديدة ملوية على العواد، وبابا عيشر تيصلي ودا الواد. يا ربي السلامة حمزة، واش هادشي بصح ولا تضحك؟ ناري بقيتي فينا صاحبي. عرفتي على هذوك الفعايل اللي فيك حق لك ما تعود. حشومه ياسين، واش صاحبنا مريض وانت تضحك عليه؟ برا كاين اللي فيه يكفي. حمزة شوف شوف واش تعرفتي بحال هكا. ثوب ثوب تعرف دير هكا؟ ها؟ ثوب ثوب ثوب. شوف يا حمزة دابا انت من مرتي انا اللي غادي نتزوج مريم. خليها ليا، اش بغات دير بك بهاد الحالة؟ والله لا قبلات عليك ولا شافت فيك. مريم الا مريم، مريم راه خط احمر، اللي قرب ليها نقتلو. ياك شي باس ما كاين. سمعت بحال صوت ولدي، واش دوا ياك؟ لا لا ماشي شي حاجة عمي بوشعيب. ضربت صبعي الصغير مع القند ديال الناموسيه داكشي باش وانا نغوت. صبعك مالك عمي ما تتشوفش؟ تا فرحت وجع النحس. شوفوا انا راه درت هذا الشيء، انا غادي نعاود لكم دابا القصة كاملة علاش درت. شوفوا انا نعاود لكم دابا القصة كاملة علاش درت هذا الشيء. دابا ماما بتقول لبابا راه هرست ليه الطوموبيل، درت بها accident، دخل فيا واحد من القدام فاش كنا خارجين البارح يا وجه النحس. وزائد واحد الحاجة، شافتني مع مريم بنت جارتنا هذيك اللي تحتنا في السفلي، عقلتي عليها؟ شافتني شادت لها في يديها، عرفتي لا مشات قالت لبابا هذا الشيء كامل. بات نوضه المعلم الحرب العالمية 92، يلا يجيب السلامة وصافي. قلت اش ندير اش ندير، اللهم ندير راسي هكا مريض باش يتشغلوا بالمرض ديالي. تبارك الله على السي توم كروز. اي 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 ايوا قول لنا من الاول علاش خليتينا حتى مشينا شرينا الدواء وخسرنا الزبابل ديال الفلوس. هذا بابا عيشرو ما علينا الحكامه، لا لا نشدو القنبول ونفرقو. لا لا صافي حنا راه مافيا، دابا بغينا نفرقعو واحد القنبوله اخرى باش نزنزنوهم هنا في الدار. اتفقنا؟ وا. ما عندي ما نقول. واش جيت؟ وا. حصلتها معلم، طلعتي تتفلى ياك، كنت عايق بك من الاول. با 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 با. واخا سيدي، باقي باغي تزيد تمثل، انا راه الحلم ديالي نمثل شي نهار، ودابا جابتها الفرصه، اليوم نمثل انا وياك. ما طلبتي غير الموجود. لا لا، هادشي انت ما بقاش واكل معاك. انا غادي نوريك التمثيل ديال الهنود. ها هو ها هو، اجي لهنا فد الله، انا مشيت في حالي. انا دابا غادي نشعل سكتو وغادي نلوح عليهم حدا الباب، صافي نشوف كي غادي يحسوا. ناري، شو هادشي هذا؟ خصني نتكيطم من هادشي. اش هذا؟ اويلي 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 اويلي، واش القنبل ديال عاشوراء هذا؟ شكون فرقعو في الدار؟ ولا عرفت تسولني، ما تكوني نسرين هادي هي اللي في هاد الفايله هادي، حتى داك العام دارتها لنا. اويلي ديا، انا صحابها مشات ليا، خرجت من هنا ياك، وبلاتي نوض نشوف شكون فرقعها. بلاتي وحدي راسك. حمد الله الله، اش هادشي هذا؟ ها اللي قلت لك ما تتصنتش بابا. اجي بعدا انت، اجي اجي ليه، باقي ما نسيتش لك هذاك الشيء، والله الا دوزتها. بابا شوفي اش طرا لينا وانت ما نسيتيش، مالك هكا عكسي مالك؟ شوفي هاد الحالة اللي فيها حنايا، ويلا كل متنا شي حرب هادي يقدر، ما كاين لا حرب لا والو. اويلي اويلي، ناري ياك ما الزلزال. بسم الله الرحمن الرحيم، ناري اش هادشي هذا؟ يا ويلا، شكون دار فيكم هاد الحالة؟ واش انت تتسمعي صوت تفرقع الدار كلها بك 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 وتتقول لي مالكم؟ اويلي اويلي على الرجال خايفين من القنبل ديال عاشوراء. لا ماما ما تخافوش، الله يعطيكم غير العز، اما الدل راكم فيه. اويلي خلي كنتسوى، يا ربي السلام. اش هذا؟ هيا خبزات شنو هيا هيا خبزات. ناري هادي راه ماشي قنبوله، هذا راه النووي ولا ما عندك هيروشيما، طلقوها لنا هنايا. عرفتي اش غادي ديروا؟ يلاه نقلبوا شكون اللي تيفرقع لنا في الدار. يلا السلاح، هز انت هذاك الفردي، هزوها يا فمك بلا ولا بقات فيك. يلا على بركة الله، وردوا البال راسكم. يلا بابا يلا، فين هو الفردي اللي قلتي لي؟ ها هو ها هو، اول مرة نشد الفردي. إيه اسكت، عندك انت لي اختي ولا شي حاجة؟ وليمة غير شوية، وليمة اشنا يا وليمة؟ زيد زيد، ناري يا ربي السلامة، عندك انت لي فيها. يا بسم الله. راني جاي راني جاي، العدو الا بان ليا نتيري فيه. شتي اش درنا ليهم؟ يلا نزيدهم واحدة اخرى. ناري عندك يموتوا ما يموتوش؟ لا. يلا سير بلاتي. اسكت اسكت اسكت. نتوما هما اللي الفعلة. يا وينه بابا؟ عمي. هما اللي كانوا. لا لا لا، هما إيه صح. هاكي. نسرين. سؤال الحلقة هو شكون قتل نسرين؟ واش حمزة ولا الأب بوشعيب؟ الإجابة في التعليقات.